عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، والله يدخل عليكم هذا العام الجديد بالصحة والسلامة وطول العمر ان شاء الله. اليوم راه واحد، غدا جوج، وغدا ان شاء الله العيد ميلاد ديال راجلي. لهذا غادي ندير ليه واحد الاكلة اللي كتعجبو كتحمقو. الغدا غادي ندير ان شاء الله البسطيله ديال الحوت. انا دابا غادي نوجدها، والله الا خرجتو دابا غير باش نوجد بلا ما يعيق بيا، باش غدا نوض ليها الصباح بكري غير نعوضها ونزينها ونخليها حتى الوقيته اللي نبغيو نتغداو ونحطها ليه. لهذا قلت كلشي غادي نطيبو اليوم، وهي من الاحسن، انا نظريتي انا من الاحسن طيبوا الحوت ولا طيبوا الدجاج ولا طيبوا اي حاجة باش كي ديك سميتو كتشرب مع بعضياتهم. دابا انا غادي ندير الحوت، غادي نخلطو مع الشعرية الصينيه. يعني فاش كتخلطيه وكطيبيه هذيك الساعة نيت ما كتحسيش بديك اللمطه، كاينه زوينه. لهذا من الاحسن انا كنفضل تخلط وتبات، وعاش بالغد تزينو، ديروها في تقادوها على الشكل اللي بغيتو وتزينوها وتحطوها. لهذا انا غادي نطيب. انا خديت ما غاديش ندير الحوت الكبير ولا شي حاجه. انا هذه كتعجبني، فيها كاع les fruits ديال البحر، غادي نديرها كامله. عندي هنايا نص كيلو، وتقريبا هنا عندي شي 100 غرام اخرى، يعني غادي ندير جاية ل 600 غرام اللي غادي ندير. غادي نخلي منها شي وحيدات اللي ولا شنو غندير. باقي عندي وحده اخرى، هادو غادي نطيبهم كاملين، وباقي عندي وحده اخرى حتى الغدا ونحيدهم. هادوك غير غادي نشحرهم غير شوية بشوية زويته ومليحه والبزار، غادي نشحرهم غير باش نزوق فيهم من الفوق، يعني شي طريفات وصافي. هادو غادي نديرهم كاملين. انا عندي هنايا مقلة غادي نحطهم فيها كاملين، نديرهم فوق البوطه، حيت غادي نخليهم حتى يتشحروا شوية، ومن هانيت يحيد منهم داك الماء ديالهم. شفتوا هنا درتهم كاملين. دابا غنحطهم نيشان فوق البوطه حيت هما غادي يطلقوا ليا الماء. انا خاصني حتى ينشفوا ليا من الماء. en même temps غادي ندير الشعرية الصينية حتى هي باش تسلق ليا واحد شويه، وعاد باش غادي نوجد معكم ليقامه اللي غادي ندير فيها. درتهم في الماء، غادي ندير هنا الشعرية ديالي باش يلاه تطيب ليا واحد شويه. بالنسبة للتزيين مازال ما عرفتش كيفاش غادي ندير نزينها، والله ما عرفت كيفاش ندير ليها. ماشي ما عنديش، اول مرة كنصاوبها، non انا déjà مصوباها. نجيب وحده كبيرة وحده، وبغيت زعما ندير تزيين بطريقة اخرى مختلفة على هذيك اللي موالفه كندير. لهذا مازال ما عرفتش شنو غادي ندير. هذاك الشيء باش انا دابا غادي نطيبها وغادي نخلي تزيين وكل شيء حتى الغدا، بما نيت شفت شنو ندير ليها ولا ما نعرف. المهم من هنا لغدا غادي تشوفوا معايا، ولكن كونوا اكيدين غادي ندير اللي عندي في الدار، ماشي غادي نشري. كنحطها حتى هي فوق البوطه. باش دغيا تسلق لينا ما تعطلش لينا. وغادي نجيب هنايا راني جبت الربيع، غنجيب واحد الزلافه وشوية كبيرة اللي غندير فيها ليقامه. هنا جبت الربيع وعندي الحامر المصير، مادام غادي نديرو الحوت يعني بطبيعة الحال غادي نحتاجو شوية الحامض. غادي نجيب الزيت وغادي نجيب ليقامه ديالي كاملة. غادي نحط ليقامه ديالي هنايا، وغادي نجيب شوية ديال الزعفران، غير شوية ما غاديش نكثر. بعد غادي ندير كنور ديال الحوت، واحد شوية ديال السمن، انا كتعجبني غير شوية يعني ماشي بزاف. يعني بسم الله غادي نبداو. عندي هذا الحامض هذا غادي نديرو، هادوك راني خليتهم فوق البوطه. غندير واحد الوحيدة هكا غادي نقطعها حيت كان عندي في الثلج، لهذا غادي نقطعها هكا طريفات صغيورين باش نخلط كلشي ويكون كلشي مخلط مع بعضياتهم. هي راه بطبيعة الحال دابا ملي غادي طيب لي الحوت ديالي وينشف لي من الماء، راه غادي نخلط معاه اللقامه، يعني ماشي ما غاديش نديرها. ندير واحد شوية كما قلت لكم ديال الزعفران، voilà c'est bon. غندير شوية ديال الخرقوم، ما غاديش ندير الملحة باش تكونوا مأكدين. غندير شوية ديال التحميره، ما غاديش ندير الملحة حيت déjà عندي الحوت مالح، وغادي ندير كنور وغادي ندير بزاف ديال الحوايج وما غاديش نديرها باش ما يجيناش هذاك الشيء مالح. انا هذه هي طريقتي اللي كنطيب فيها البسطيله، وكل واحد وكيفاش كيطيب. شوية البزار، غادي ندير سكينجبير، صراحة ما بقاش عندي التوابل ديال الحوت ملي يكون درتهم، ولكن غادي نكتفي بكنور مادام ما عنديش التوابل. غادي ندير كنور، غندير شوية ديال الربيع، دابا غادي عندي فيها ديال الحوت، غادي ندير هذا النص وغادي نزيد شوية حيت هذا ماشي نص كامل، غير جاي النص. غادي ندير شوية اخر وشوية ديال السمن كما قلت لكم. انا غادي ندير غير ديال كنور وصافي. هادشي اللي كاين. غنديرو شوية زويته بلديه بطبيعة الحال. وصافي غادي نرجع هادشي لبلاصتو، ما نسيت حتى شي حاجة. ما غاديش ندير الحار، انا ما كنديروش كما قلت لكم، ما عنديش التوابل ديال الحوت. نرجع هادشي لبلاصتو، ما كثرتش الحامض، راني شنو درت غير نص. راجلي ما كيبغيش حامضه بزاف، يفضل نحط ليه الحامض حداه وهو يدير القياس اللي بغا. لهذا انا درت شوية، درت ديك النصير وغادي نخلي ليه هو حتى الغدا ونزيد لراسو. غادي ندير دابا les goinfres باش نخلط هادشي. اول مرة كندير هاد غنجيب شوية ديال الماء. وقبل غادي نحرك الحوت شوية. بسم الله. ندير واحد شوية ديال الماء باش غادي نبدا نخلط. نحيد هاد كنور، نمعسها مزيان ونخلط اللقامه ديالي مع الحامض، الربيع. المهم كلشي نحاولوا نخلطوه مزيان مزيان. كما قلت لكم انا كتعجبني الحاجة تكون vraiment طالقه مزيان على خاطرها. هذا قررت باش غادي نطيبها اليوم ونوجد وندير كلشي في بانيو ونسد عليه في الثلاجة. غدا نخرج ونبدا ندير في الطاوه ديالي، وغنديرها في الطاوه بكري باش تشرب حتى مع الورقة ديال البسطيله ما تجيناش ناشفة. مثلا غادي نديرها في الصباح بكري شوية ونخليوها حتى الوقيت الغدا وندخلوها الفران، نقربوا نحطو ندخلوها الفران. هكا كتكونوا vraiment خليتوها على خاطر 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 خاطرها. صافي. دابا ها هي ديال القامة ديالي واجدة، غادي نخليها بين ما طابت ليا الحوت. اجي نوريكم دابا الحوت. ها هو الحوت ديالي، شفتوا شحال تيطلق ديال الماء. لهذا حتى ينشف لي على خاطرو باش ما يخسرش لي البسطيله ديالي بداك الماء ديالو، حتى ينشف. ومن بعد غادي نهزو وندير عليه الاقامة، حيت هو راه في الطياب ديالو راه ما كيتعطلش، راه 10 دقائق كيكون موجود. هذاك الشيء باش نخليوه على خاطرو. منانيت الورقة ديال البسطيله شوية وغادي نحيدها باش نخليها تسقطر لي على خاطرها حتى هي ما تبقاش طالقه لي الماء. ومن بعد نخلط كلشي مع بعضياتو. كنحاول نقطع فيها دابا، من بعد ملي نحيدها غادي نعقب نقطعها. وصافي هادشي اللي كاين، غير نشف ليا ونرجع لكم. دابا غادي نهز الشعرية ديالي، ديو شعرية تلفت لي الهضرة، وغادي نصفيها. تسد عليا الباب في صبعي وصافي تلفت في الهضرة، ديو شعرية. المهم انا هزيت الشعرية صفيتها، نخليها دابا غير تسقطر لي من داك الماء. وغادي شفتوا هذا كيفاش بدا غادي نقطعها. دابا فاش كنت كنفكر كنتصاوب معكم وكنفكر باش نزين، قلت غادي ندير حتى بريوات au même temps بالحوت نيت. ولكن انا تقديت ما عنديش الورقة ديال البسطيله بزاف، عندي جات، يعني جات كل وحده فيها 10. ما عرفت شحال غادي مازال حيره شحال، واش نديرها كبيرة نديرها صغيرة. حنا صراحة غير جوج ديال الناس، سمحوا لي كنقول لكم هاد الهضرة mais كنحاول ن partager معكم اي حاجة بلا زواق بلا نفاق. ماشي غنقول لكم انا راه موجده لها بسيمانه، انا وجدت لها غير نهار السبت ملي كنتقدى حطيتها في ال planning. راكم عارفين انا كندير ال planning ديالي، كنعرف شنو غادي نشري، كنعرف شنو غادي نطيب، باش هكا كنكون vraiment مرتاحة. المهم مازال ما عرفتش فين اين طاوه نديرها، لهذا كنفكر، حيت كنفكر نزوق بالورقة ديال البسطيله au même temps من في الديكور، ولكن ما عرفتش. ولكن عرفتوا شنو غاديروا؟ حتى نعاودو البسطيله ديالنا ونصوبوها. شاطت لينا الورقة هي هذيك، غادي نصوب بها بريوات صغيورين. ما شاطتش ليا غادي نعقب ندير لها زواق عادي وصافي، حيت اليوم واحد alors je sais pas غدا واش كيحلو ولا لا. غدا جوج، ما عرفتش واش غادي يكون كلشي حال ولا لا، ولا غادي نزيد ورقة اخرى. المهم راه قربت نشف، بغيت نشف مزيان ونحيدها. هذا هانتوما déjà راني قطعته، ولكن غنزيد نقطعو معاكم باش يجيني ميبقاش. وشفتوا شحال درت؟ راني درت جوج باكيات وبحال ما درتش حتى الحوت. غتقولوا لي قليل، راني قلت لكم حنا جوج ديال الناس، يعني ما كاينش لاش تضيع حاجة تكال. المهم نحطها هنايا. انا معاكم دابا غادي نشوف فين غادي نديرها. المهم غنحاول ما عرفتش فين غنديرها الصراحة والله. المهم غنحاول نديرها صغيرة، ما تكونش كبيرة بزاف وثاني صغيرة بزاف، تكون متوسطه وصافي. المهم هذا راه باقي ما نشوفش ليا مزيان، حيت راه شفتو السميات غرام، خصني نشوف على خاطرو. ايه نشوف ونرجع لكم. هيا راه بدات كتنشف ليا، راه ما بقى والو، بقى واحد شوية ونزيد شوية من هذيك الاقامة اللي راني موجده باش طيب معاها دابا. شفتوا غادي نهز واحد شوية ديال الاقامة باش طيب ليا معاها حتى هي، ماشي غير نخلطوها وصافي، خصها تدخل مزيان فيها ونخليو شوية فين غادي نديروها مع الشعرية الصينية ديالنا. شفتوا هانتوما خصها تدخل فيها مزيان. مع داك الحامض، المصير ماشي العادي. البسطيله ديالنا راه خصها تجي زوينة. راجلي اللي صونا لي، راني قلت لكم راني خرجت باش نطيب، قلت لي ضرب بنتي دويره بيسرا، قلت لي سير ضرب دويره على قنطات واجي. ودابا صونا عليا قال لي راه كتبكي بغات تطلع. قلت لا لا خليها. المهم شوفوا راها طلقت فيها دابا مزيان. شفتوا كي ولات؟ غادي تشديها هكا وتاكلها، ولا تزيدي عليها الروس وترجعيها بايله. يلا نمشيو للشيخ. قولي عيش دي راسك شنو باغا دير. نحط هذا هنايا فوق الطبلة ونجيب لكم هذا الاتجاه. voilà دابا شنو غادي ندير؟ غادي نلوح الشعرية غادي نخلط شوية حتى نخلطها مزيان، عاد باش نزيد هذيك القامة اللي باقا ليا. اكثريا نهز ديك الحويمضات اللي كاينين هنايا. حاولوا الشعرية تبقى حمراء، ما نخليو حتى شي وحده تبقى بيضين. خلطوها مزيان مزيان، من بعد غنديروها في بانيو، خليوها تبرد. ما عرفتش شنو صيفط ليا. غنزيد هادشي اللي باقي، ما تخافوش على الاقامة، غير نلوحوها باش تجيكم شاربه مزيان، ماشي تجيكم باسله ما فيهاش الاقامة ولا طلبتني يدي. ولا تجيكم بيضة ولا. صافي، شفتوا دابا كي جات. ودابا غادي نلوحها في هاد البانيو. Attends، ندير، حيت بغيت ندير شي بانيو اللي ما يبانش اشنو فيه. ندير هذا حيت ما يمكنش نحبسو ما يحلش الثلاجه. هما غندير هذا. ندير بايدي باش نجمع هادشي. نصوص هذه مزيان. صافي، نغسل يدي ونرجع. دابا غادي نغطيها واحد شويه شوفوا، شفت شحال من واحد كيطيبها ويعاود يقاد زعما يديرها في الورقة وكيدخلها للفريغو. mais انا باش ندير هكا. المهم، ها هي موجوده، شفتوا، سديت عليها. دابا غادي نغطيها بهادي باش ما غتبقاش تبان اشنو. شفتوا، غادي نخليها غير تبرد لي واحد شوية وندخلها للفريغو. نتلاقاو غدا ان شاء الله. راهم جاو، داكشي كنهضر بشويه، نتمنى تسمعوني. نتلاقاو غدا ان شاء الله، ولكن دابا في هذه اللحظة غادي نوجد فيديو اخر اللي غادي ندير العشاء. غادي ندير واحد الروز كيحمقني بالحمص، غادي ضروري نشاركو معاكم. غادي ندير فيه فيديو، وهو غادي يتلاح هذا الفيديو ديال الحمص قبل من الفيديو ديال هادي، بلا ما نسمي، ديال هادي. المهم، تلاقاو من بعد على وديت هادي. باي باي. صباح الخير عليكم، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نكملوا لكم ديال البسطيله. انا غادي نعاودها دابا. جبت الصراحة البارح ما درتش لكم فيديو فاش جبت الورقة ديال البسطيله، حيت انا كنشريها وكنديرها في ال congélateur، ملي حتى كنحتاجها كنجبدها مثلا قبل، ولا كنجبدها في الصباح بكري، ولا بحال البارح جبدتها ودرتها في الثلاجه العاديه. لهذا غادي نوجدها، نديرها في الطاوه ونعوضها ونقادها، وغادي نخليها حتى نبغي نطيبها وندخلها للفران. Déjà راني وجدت ليه الطبله. دابا من بعد ندير لكم واحد الفيديو صغير. وجدت الطبله، نحط فيها الطورطه. غادي نسبقوا الطورطه هي الاول ونخليو البسطيله حتى الاخر، حيت يلاه فطرنا غير شوية هذا، لهذا غنخليها هي من بعد، OK، حتى يجينا الجوع باش ناكلوها مزيان. اول حاجة جبت هنا واحد الزلافه غندير فيها الزيت مع شوية تحميره اللي غادي ندير به في البسطيله. انا كندير ليها هكا. نخلطو مزيان. شفتو كيولي احمر. بعد ثاني حاجة غادي ندير الطاوه هادي، غندير فيها الكاغط، حيتاش باش ملي نبغي نهزها غنخلي شوية ديال الكاغط يكون خارج، باش ملي نبغي نهزها بكاغطها باش ما نخسرهاش. OK، هذا غادي ندير لها الكاغط. الا بغيتوها الكاغط يلصق لكم في الطاوه، رشوا الطاوه بالماء. باش يلصق مزيان. بحال هذا راه كبير، هذا نحيدو. هادو الكبار كاع غادي نحيدهم. غادي نجيب شوية ديال الزيت غير هكا، غادي نرشو من التحت هاد الرشاشه باش تبقى شاده ليا من التحت من الورقة. صافي نحيدو دابا هاد الورقة. ندير وحده بوحده، نحيد ليهم انا هاد باش كيجيوني ساهلين هكا كنشوف كيفاش كيكونوا. نحيد ليهم هاد الكارة باش الا كتكون سارده وفازده. voilà هذا اول حاجة نحط الورقة ديالنا هنايا، نحيد هاد الخاتم باش ما ديرونجينيش. بسم الله. غادي نبدا ندير الورقة التحتانيه هي الاولى، وهذه غادي نقلبها. نبدا ندير الورقة الاخرى. وهذا يكونوا هكا شوية خارجين بحال هكاك. انا كنسردهم غير هكا غير بيدياتي. نديرو الورقة الاخرى هنا. الورقة الاخرى هادوك باش يشدو مع بعضياتهم. وهادو غادي ندير encore ورقة وغنديرها الوسط ياكو باش ما يشدوا لي هادوك التحتانيين ما يطيروش. هذا وانا راجعه، اسمحوا لي كما قلت لكم هذه غنديرها هنا الوسط. ودابا غادي ندير الشعرية ديالي مع الحوت ونعمر. حاولوا ما نخليوش القنات خاويين هما اللي غيشدوا لينا. غادي نخليها شوية واخا نعمر به غير 4 ديال دوك البريوات الصغيورين. غير ربعه بركه، غير ربعه يكفيو، غير باش ديروها في الديكور وصافي. غادي نهز ثاني وحده اخرى. انا بديت نبارك عليها في التعمار، ها جات هي هذيك. وندير واحد الوسط باش تشد لينا الاخرين، وندير عليها شوية هكا، وغادي نبدا نقاد بوحده بوحده. مالك يا بنتي؟ نحاول نبدل على هادو باش يشدو ليا مزيان. Attends يسرا s'il te plaît. هادو نديرهم هكا. لكن ما تخافوش، هاد الفوقانيين راه وحده تاني من الفوق. بحال هذا غنشدهم ضروري من الفوق هكا. شفتوا؟ دابا هادي غادي ندير لها هكا ونخشيها من الجناب ومن التحت مزيان. نبقى وحده اخرى. كما قلت لكم كندير لها غير هكا، قليل فين كندير البيض، وحتى الا بغيت نديرو كنديرو مثلا في الاخر ملي كنبغي ندخلها للفران. اخرى دابا بحال هادي ما غاديش نفكها كاملة حتى نشوف اشنو اللي غادي نخدم مزيان. هذه ديال الفوق خاصها تكون vraiment سارده مزيان مزيان باش. باش تشد لينا من هكا. صافي تبقاو تقاصو في دوك الجنابات. واخا ماما عاودي عند بابا. سرعوا يديكم بهذاك الزويته وقادوا الجناب مزيان. اغات دابا غادي نديرو الديكور الفوقاني. انا عجبني هاد l'avocat نسربها. شفت واحد البنت اللي دارتو هكا بحال هذا باش نعرف كيفاش نخدم. المهم نكملو حيت هذيك ما جاتنيش. هذا غادي نديرو هكا. اولا نتوما ديروا الديكور اللي بغيتو. المهم هاهي شوفوا كيفاش درت لها، راني شديتها هكا. الا بغيتو ديروا لها هكايا انا تجيكم هكا. مثلا تجيو لهنا للقن تشدوها مثلا بشي عود غير هكا، غير باش تبقى شاده لكم بين ما كملتو غير هكا. وتجيبوا واحد المقص قطعوه من هادي باش هاد شوية تخشيوه لتحت. انا هانتوما نديرو العادي هكا. ما تقعدش ليا بنت الحرام. سكتي s'il te plaît. على هادشي اي بنتي. بالنسبة لي ديكور اخر صافي غنشدو هذيك الورقة دابا اللي خسرات ليا وغادي نقطعوها وغنديروها هكا من الوسط من الجناب. حيت هذيك اللي بغات دير بحال ديك سميتو اللي درت، شوفوا شي ورقة اللي تكون مثلا ديال الدار غادي تجيكم فيها زوينة، حيت هذه هي ديال الزنقة ايدوكم ما بغاش تصاوب ليا. عرفتي راني كنزرب حيت راجلي راه في البيت كيهضر في التليفون، وانا قلت لكم ما بغيتوش يشوفني كنعاود في هذه كاع نهائيا. وغير باش نعيط عليه يجي يدي بنتي، ما خصني نعيط عليه، خصني نحيد هادشي. C'est pas grave. Alors ديروا لها هكا. ومن الجناب من الوسط قلت انا غادي نديرو هذوك البريوات ديالنا مع الحامض. هذا من الفوق غادي نديرو ليه داك السانوج البيض، داك الكحل نديروه ليه باش يشد فيه، يكون فيه الديكور زويون. انا البريوات انا غادي نعوضهم دابا باش نوريكم علاش زعما على الديكور زعما اللي قلت لكم كيفاش غادي يجي. ها نتوما غنشد هاد الوريقه غادي نقسمها من الوسط. شوية بغيتو ديروهم كبار ديروهم، بغيتو ديروهم صغار ديروهم اللي عجبكم. المهم انا راني شفت بنتي. المهم هادي كتخشيوها هكا في الجناب في هاد الوسطانيه باش كتبقى نتوما البريوات غادي يجيو هكا. الاخرى غندير لها هكا. المهم هذه كاملة vraiment بنتي مبغاش تسكت. هاد البريوات راه غادي نقليهم انايا في الزيت باش ما ندخلهمش مع هذيك الفران. غادي نقليهم هاكي. كاغط لعبي s'il te plaît. حابسه هاد الكرسي مبغيتهاش تهبط. هادوكم ما عجبهاش الحال، راه كتبكي الا برد برد. بغيت غير نقد معاكم باش تشوفوا الشكل النهائي، باش ماشي حتى طيب. دوكو الا ما عجبكمش مثلا الديكور اللي درت تقدروا ديروا حاجة اخرى. انا راه كنسرد الورقة مزيان باش ما تجينيش ناشفة. عرفتي راني كنزرب vraiment، كنتمنى ما يجيش بالزربه. هي بين ما ساليت. اي لوحي مامي، اي لوحي في الارض تجي ماما وتهزو، c'est pas grave. كيبان لكم ياك شنو كندير؟ كما قلت لكم راني مازال ما يلا مازال ما كملش حتى فطور، مازال انا راني فطرت بالزربه ونط، ولكن جاه تليفون كيجاوب كيهضر، du coup قلت نستغل الفرصة نحبطو هادر، sinon من بعد صافي غادي نبقاو جالسين غير في الصاله. ما عنديش كي ندير من بعد باش نصاوب وندير داكشي، باش انا كنزرب. Du coup هنايا غادي يجي واحد الدجاج اخرين. حتى لو بغيتو تزيدو من هنا من الجناب سميتو زيدو. قلت لكم البارح بانه غادي نطيب شوية ديال الحوت وغادي نديرو، ما بقيتش غادي ندير مادام درت البريوات. انا كنت غندير الحوت من الوسط، مادام درت البريوات هنايا غادي يبقى الشكل ديال البريوات هنا. الحامض غادي نديرو غير من هاد الجنابين، يجي شوية ديال الحامض في الجناب وصافي. قلت لكم البارح بانه غادي نديرو واحد البسطيله اللي تكون المكونات ديالها غير في الدار. كاين اللي يحسن العوان ما عندوش باش يشري مثلا داك الحوت الاخر، تجيبي داكشي ديري الزواق على حقو وطريقو، ما كاينش لاش. ها نتوما على هادي ماشي نعمه سيدي ربي، فهي نعمه سيدي ربي، الواحد يقدر داكشي اللي عنده. فهمتوني ولا لا؟ الواحد يقضي بداكشي اللي عنده صافي. ها نتوما حتى هادي بسطيله راه كتحمر الوجه، ماشي بالضرورة ديروها ما نعرف شنو ديال السواق. صافي نرجع شي واحد. غادي نزيد واحد شوية هنايا من هاد الزويته باش تجينا محمرة مزيان في الشكل ديالها. ودابا هاد البريوات ملي غنبغي ندخلها للفران غادي نحيدهم وغير غادي نقليهم غير في الزويته صافي. غادي نخلي encore شوية ديال الزيت باش انا عاد كندير لها هكا باش من بعد ما نجيش نلقاها ناشفة. دابا غادي نغطيها بال papier plastique وغادي نخليها هنايا فوق ال potager. شوفوا راه نقدر من بعد مثلا داك السانوج الكحل نديرو من هنايا ومن هنا ندير شي حويمضات. ما عنديش داك البيض ديال السمان اما كنت درتو، ولكن بركة. oui ماما عندي راه تبارك الله عليك. انا مازال ما درتش ليها الحامض، مازال ما درت ليها حتى شي حاجة. انا عيد ديكور حمقني بهاد العش هذا في الجناب، ندير بحال العش. نزيد حتى هذا صامي بدياتكم وحطهم. علاش هادو يضيعوا؟ حاجة ما تضيعش. هانتوما نقطعوهم ونديرهم هكا. حتى هادي راه الا كان جاي عندكم شي حد راكم ديروها. ها هو ال design، يعني شي حاجة قليله. ما شنو زدنا؟ ما زدنا حتى شي حاجة من داكشي اللي كان عندنا. الحمد لله راه باقي عندي الورقة ديال البسطيله، ولكن c'est bon، ما عنديش الوقت فين نحمر اللوز وندير لها البريوات باللوز، واخا كيحمقوه. ولكن انا كنظن، شوفوا، انا واحد الانسانة كنبغي ندير كل حاجة يعني اللي تجي مع بعضيات. انا كنظن بانه اللوز ما غيجيش مع الحوت، اللوز كيجي مع البسطيله ديال الدجاج، ايه، mais مع الحوت ديروا بريوات ديال الحوت بحال ما هكا. وقولوا لي جميع روينتك روينتي ديالك. انا نخليها هذا باش نرجع فيها الورقة. نحيد هادو. نغسل يديا باش نغطيها. هادو aussi نحيد فيه هداك الشيء اللي خصو يتحيد بالزربه. ماما ماما، هذا غادي نخليه، قلت لكم غادي نطرفوه هنايا. هذه هي الاولى، هذه ما غاديش نديرها tout de suite في الفريغو، غادي نخليها من بعد. اجيو لهنا، تما كاين الدسم، كلشي مدسم تمايا. علاش قلت لكم هاد البريوات غادي نديرهم في الفران في الزيت هكا كتنقيهم باش يجيوني ساهلين. نجي ندخل الطاوه ديالي صافي ونقلي هذوك، نخليهم حتى هما موجودين. هذا désolée، جاوبت واحد l'appel وكنت تقطع عليكم كلشي. المهم انتي مالك خسرتي؟ انا هكا هذا من الاحسن غادي نديرهم من التحت بحال الاخرين، حيت هادو نسيتهم باش ما تبقاش تطير. voilà، انا نجيب لكم الكاميرا باش تشوفوها مزيان. هانتوما شوفوا معايا، شفتوا كيفاش جات زوينة الصراحة، انا عجبتني. المهم غنحطها هنايا هنا وغادي نغطيها صافي، تبقى هنايا حتى نبغيها وغادي ندخلها الفران. نتلاقاو من بعد ان شاء الله، bye bye. هنا جيت. المهم هنا فين غادي نقلي البريوات ديالي. انا غادي نوجد معاكم دابا شوية ديال الزويته، واحد شوية فين يتقلاو لينا صافي باش ما نكثروش. غادي نحطها فوق البوطه، ولكن ما غاديش نشعل مازال، ما غادي نشعل عليه دابا. غادي نجيب الطبيسيل، كنهضر بشوية حيت بنتي نجيب واحد الطبيسيل فين غادي نحيد البريوات من هنايا باش نحطهم في الطبيسيل. هكا. المهم نحاول نقاد هاد القنات باش يكونوا مقادين. غنزيد شوية ديال الزيت باش نخلط حيت بقى ليا شوية. انا déjà شعلت الفران، غير يسخن واحد شوية وندخلها. هاد الزيت غير مع السخونيه غيهبط كامل هنايا في الجناب. ما بقيتش غادي ندير لها البيض، غندير غير الزيت بركة. هاي الزيت يحمر علينا ان شاء الله. نزيدو واقيلا شي ورقة اخرى، باقي عندي الورقة نزيدوها هنايا في الجناب باش تجي عامرة بزاف، ولا بلاش بحرك عليها. هادشي كامل غادي يتكرمل. صافي غادي ندخلها دابا، ندخلها الفران، نحطها على التحت. الفران ديالي راه هو سخن، غادي نديرها على 180 185 درجه، نخليوها. ودابا غير واحد شوية ونبداو نقليو في هذوك البريوات. دابا نوجدو la décoration اللي غنديرو من الفوق. اول حاجة عندنا هاد الحامضه، هاد الساعة غادي نقطعها دواور حتى غادي نخليها هاد الدويورات حتى نشوف كيفاش غادي تكون المركزة. وبحث فكرة اخرى، غندير هاد الفرماج، ديروا اي فرماج بغيتو، هذه اختيارية. عندي هاد الوريقه، هاد العين ديال هذا، عندي الزيتون، حيت هادوك اللي جاكم مقطعين déjà. اول حاجة غادي نديرو زيتونه، من بعد فرماج، نمشي نعاودو في الوسط باش في الوسط voilà. من بعد غادي ندير زيتونه. عندكم مطيشه تقدروا ديروا معاه مطيشه، انا ما عنديش، هذاك الشيء علاش غادي ندير غير الزيتون والفرماج صافي. كما قلت لكم عندكم مطيشه، راه ديروا ديك مطيشه cerise، ديك الطيرة الصغيرة تديروا وحده. انا مني ما عنديش، ماشي le moment فين نخرج نجيب، قلت بلاش، غادي نكتفي غير بهادشي اللي عندي. وقلت لكم قبيلة بما غندير غير داكشي اللي عندي في الدار. نزيد وحيده صافي. نجبد معكم السانوج حتى هو غادي نزوق به. هانتوما هادشي بلاصتو. نجبد الطبيسيل اللي غادي نحط فيه البسطيله ونرجع. انا وجدت الطبسيل، ها السانوج ديالي. وصافي دابا غادي نشعل الزيت باش نبدا نقلي في هادو، حيت الفران 25 دقيقة. دابا نزيد واحد 5 دقائق من تحت، حيت طليت عليها باش تكمل لها نص ساعة ديالها من تحت. بدات كتحمر واحد 5 دقائق ونطلعها الفوق باش هادو يكونوا واجدين. من نجي نكمل هادو يتقلاو حتى هما على خاطرهم، ونخرج يكون كلشي سخون. انا نشعل دابا الزيت. دابا الزيت ديالي راه بدا كيسخن، غادي نعاود هادو باش يزكاو، وغادي نبدا نحط باش يبدا يتقلى ليا. غادي ندير بالثلاثة بالثلاثة باش يبقاو l'espace مع بعضياتهم فين يتقلاو. ودابا غادي نطلع الطاوه ديالي من فوق. باش تبدا تحمر ليا. جبت واحد الطبيسيل اخر، يلا ندير عليه الكاغط باش نصف نحط عليه البسطيلات البريوات. باش ملي نبغي نحطهم يكونوا مصفين. غادي نقلبهم باش يتحمروا ليا مزيان. ها راجلي جا. غنمشي نقول ليه يبقى في البيت بين ما وجدت، خصوش يخسر ليا المفاجأة. ماشي نقلب غير هذا. نجيب واحد الوقيته هنايا ديال l'espace. غنقلب كلشي يتحمر باش حتى الجناب يتحمر لينا مزيان. باقا. غادي نحطو حيطة اخرى. هادو غير واحد شوية ونحيدهم كيما شفتوا، ولاو كيتحمروا ليا، غادي ياخذوا واحد الشكل اللي طويلين، صافي نحيدهم نحطهم يتصفاو هنايا في هاد الفويرات يشرب الزيت. ملي تبقاو تقلبوا فيهم داخل كيطيبوا لكم لا من الجناب لا من كلشي. غادي نحط الاخرى وغنطلع على الفران. واحد شوية باقا، واحد شوية. بحال هادي من هاد القنينه يعني كيتقرملو هاد الثلاثة، غير شوية ونحيدهم. غادي نحيد هادي، نحطو في الخواطر هي هادي باش هبط منهم داك الزيت. هادي بارك عليها. ونخليهم ينشفو كيما قرصتو البصيله وحطيتها في الطبسيل، غيكونوا ينشفوا لينا، بقاو لينا هاد الدجاج حتى هما. نطلع الفرن ثاني، متحرش منها ولا شي حاجة، غير ما يبقاش، ولكن كلهم باش البنه هي هادي. واحد 4 دقائق، 4 دقائق على الحساب نهبطها صافي ونحيدها. هذا درعا راهم موجودين. واحد شوية من هنايا، هادي نبارك عليها. هادي صافي نطفي البوطه. ودابا غنزيد عليهم واحد الكواغط من الفوق يكون مذوبل. باش يشرب لينا الزيت من الفوق ومن التحت. نحطهم دابا فوق الدوائر هنايا واحد 3 دقائق ونرجع لكم بين ما تحمرت لي من الفوق البسطيله. دابا غادي نخرجها من الفران ونحطها هذيك تمايا باش نبدا نهزها. نشوفوا راه تحمرات. ديالي. دابا غادي نهز البريوات ونستفهم هنايا كما كنا دايرين ليهم قبيلة. وغنهز هادو نحط هنا، نخشيوهم مزيان باش يبقاو واقفين. غادي نخشيهم مزيان. نديرو حتى في الوسط والسانوج غادي نديرو من الوسط من هنايا غير شوية. هاد الحامضات غادي نحطهم من هنايا. غادي نزيد نقطع طريف اخر. دابا غنقلب لكم الكاميرا باش تشوفوا كيفاش جات. voilà ها هي، نتمنى تجربوها وتعجبكم. والشكل راه كما قلت لكم غادي نصاوبوا معي بشي حوايج كاينين في الدار، ما عندكمش هادو راه تقدروا لا ماشي ما ديروهمش وصافي. هادشي اللي كاين. حتى هادو هنايا جاو حتى هما عاطين واحد المنظر زوين. شوفوا كيفاش كتجي من بعيد، شوفوا كيفاش كتبان، جات واعرة الصراحة. نتمنى تعجبكم وتجربوها، وخليوني في les commentaires كيفاش جاتكم الا جربتوها. نتلاقاو ان شاء الله فيديو جديد. bye bye.